السلام عليكم اخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، كنتمنى تكونوا على خير وبخير. كيف ما كتلاحظوا معايا هنا عندي هاد الثوب هذا ديال lycra، غادا نصاوبو كسيبه. كيف ما كتلاحظوا في الصورة عندها قصة في الكمام وعندها قصة في الصدر مقابل لبعضياتهم. كيف ما كتلاحظوا هنايا، كيف ما كتلاحظوا معايا الثوب شديته وطويته على 4 بهذا الشكل هذا. الجهة المسدوده هي هذه، وهنا غادي نبدا نحط القياسات في الجهة المسدوده. طويت الثوب، هي القياس اللي غادي نخدم به الصدر هو اللي طويته. من بعد غادي نزيدو نوسعو. هنايا كيف ما قلنا ديت 18 سنتيم، درت 19، وهنايا درت 8 على 2 في الخلف. هاد القياسات خلاص رحنا عارفينهم مع بعضياتنا. بالنسبة للاخوات اللي بادين معايا من شحال هذا راه هادشي راه عادي. هنايا بالنسبة لهاد الثوب حيت كيتمدد شوية او كيتجبد، درت الكتاف طيحتهم ب3 سنتيم. هنايا غادي ندير في التركيز 22 سنتيم. هنا عندي القياسات تاع السيدة كما كتلاحظوا معايا. بالنسبة لهنا عندها 26 في الصدر، 26 زائد 1 هي 27. باش كيكون عندنا الثوب كيتجبد راه واخا ما نزيدوش داك السنتيم ديال الخياطة، راه بالنسبة للثوب كيكون كيتيري، ما نحتاجوهاش، ماشي ضروري. هنا 3 سنتيم في هاد الزاوية قائمة وكندوروها بهذا الشكل هذا. هنا بالنسبة للقصة غتكون على بعد 28 سنتيم فوق الصدر، 28 سنتيم بهذا الشكل هذا. هنايا قلنا عندنا molletonné lycra كيتيري شوية. هذا هو القياس اللي غتكون فيه القصة، 28 فوق الصدر. صافي التركيز ديالنا هو هذا كما لاحظتوا في الهبطه 22 غادي نقصو. هنا بالنسبة للقياسات كيف ديما انا كنذكركم بها. بالنسبة لهنايا لهاد الثوب هذا راه فيه العرض، يعني عنده العرض. بالنسبة لشحال غتحتاج الكسوة، غادي تحتاج الطول ديالها زائد الكمام. الطول زائد الكمام هي اللي غادي نحتاجو فيها. هنا كيف ما كتلاحظوا معايا كنتاكدوا واش الثوب مطوي مزيان على 4، حيت طوينا على 4 في ديك الجهة الامام خاصها تكون مسدودة. وهنا غادي نطوي الثوب مرة اخرى على 4، وغادي نزيد واحد القياس في الطويه باش يعطيني différence. وناخذ الطول زائد 5 سنتيم، جوج غتمشي في الخياطة الفوقانيه و3 ديال تحت. تقدروا تنقصوا تقدروا تزيدوا في ديك المسافة ديال التكفيفه، يعني الا كنتو غطويو غير السورجي راه تقدروا ديروا 2 سنتيم، 2 سنتيم ديال الاسفل وجوج ديال الفوق هي 4. هنايا نقص هنا واحد الكران، يعني على حساب نعقل على الجهة الامامية او الفوقانيه اللي غادي نديرو فيها les fronces. هنا les fronces كيف ما ديما رجعتوا الفيديوهات القدام كندير انا اقل عدد هو 20 سنتيم باش كتعطيني ديك les fronces. هنا نطويو الثوب كيف ما لاحظتوا غنقصو هنايا من الجهة مسدودة، هنا غادي نفتحوه. من بعد ما فتحناه غنجي هنا ندير واحد التعديل في التحت. هنا عندنا الثوب على 4، لاحظوا معايا ما بغيتش نتقل لكم في الفيديو. هنا كيف ما لاحظتوا غنديروا داك التعديل الجوانب، كنجيو في النص ديال الجلال وكنطلعوا شوية واحد 3 سنتيم هكا تقريبا باش كتجينا اللبسه قافزه من التحت، ما كتجيش عندها ديك الجلال مدليين. صافي هو هذا. غادي ندوزو دابا ان شاء الله. كما لاحظتوا الكران ضروري باش تعقلوا على فين الفوق فين التحت. هنا غادي ندوز ندير التعديل على الجهة الامامية. بالنسبة للعنيق هنايا ندير 10 سنتيم من الكتاف، كنقادو مزيان وعاد كنحيدو الظهر باش نتاكدوا بلي ما غاديش نقيسو فيه. هنا 10 سنتيم هذه كافيه باش تدخل لنا العنق، يعني بزيادة كاع حيت الثوب قلنا كيتيري. صافي هنا كنصاوب واحد المربع كنقسم على جوج، كنقسم على جوج كيعطيني دائرة بهذا الشكل هذا، يعني عنق دائري او col دائري. صافي بهذا الشكل هذا. هنا كنحيد واحد سنتيم من الكتاف، كنخرج à zéro، وكندير ثاني سنتيم اخر هنايا في التركيز، كنجي سنتيم سنتيم وكنخرج بها حتى هي à zéro لهاد الجهة التركيز. صافي هو هذا. هنا غادي نديرو بين من الثوب نيت ولا غنفينيو به. هنايا بالنسبة للكمام حتى هما كنطوي على 4، يعني كيف ما قلنا الثوب راه عنده العرض، ما كنطويش كامل، كنطوي القياس اللي غيكفاني واللي كنطويه كنبقى هذا كنخدم، يعني باش لا بقات شي زوائد في الثوب كنحتاجهم في مواضيع اخرى. هنايا كنطوي على 4 الثوب قياس التركيز، يلا يعني ما نزيدش عليه، القياس ديال التركيز اللي غيكفاني. هنا دائما زاوية قائمة باش كنقادو الثوب ديالنا باش كنخدمو عادي. هنا كنهبط 11 سنتيم، كناخذ التركيز اللي غيكفاني ناقص 2، يعني التركيز قد هذاك اللي عطاتني الدورة ديال التركيز اللي عندي ناقص 2 سنتيم باش كيجيني قد. صافي كنطوي سنتيم على 2، ندير الوسط، من بعد ثاني الوسط. يعني هاد القضية هادي راه حنا خدمناها شحال من مرة، هنا سنتيم على سنتيم كنخرج بها من الاسفل. هنا الثوب كيلصق لي في السنتيم، حيت كما تلاحظوا molletonné عنده ديك الخمله ديالو دغيا كتشد في السنتيم. هنا لاحظوا معايا صافي هنا سالينا. كنهبط هنا واحد 18 سنتيم في القصة ديال الذراع. بالنسبة لهاد القصة ديال الذراع تقولوا لي البنات منين جبتيها، كتشدي السيدة واقفة كتعبري لها الذراع ديالها قبيلة القصة فين حطيتيها لها في الصدر، يعني قبالتها كتسرحي لها الذراع وكتجيبي العبار مقاد. صافي هنا عندي 18 سنتيم في القصة، نقطع لكم عادي كما قلت لكم. كتسرحوا الذراع ديال السيدة وكتشوفوا فين حطيتوا القصة ديال الصدر، فين حطيتوا لها القياس تما فين كتكون مقابله لها في الذراع، يعني شحال ما عطاتك راه هو هذاك تما فاش كتجي مقابله معها، الا بغيتوها مقابله مع القصة اللي عندكم في الصدر او في الحزام. صافي هنا غادي نزيد باش يعطيني les fronces، غنزيد نطوي الثوب، نزيد ندخل شوية في الثوب كثر باش يعطيني les fronces. غندير واحد 12 سنتيم زايدة على الكم ديالي بهذا الشكل هذا. من بعد ما قديتو مزيان غنعاود نقيس واش عطاني القيس اللي انا باغا. صافي هو هذا مزيان، كنحيد هاد الزوائد هذا، كنقاد لكم ديالي ودائما بزاوية قائمة البنات باش ما كيجيش لكم عوج. صافي هنا غناخد الطول ديالكم، غندير واحد les poignées في راس لكم، غناخد طول لكم ناقص واحد 2 سنتيم بهذا الشكل هذا. غندير زاوية قائمة مرة اخرى بهذا الشكل باش يمشي لكم مقاد. وغناخد 22 ولا 24 تقريبا. هنا بما ان الثوب غليظ شوية غناخدوها 22 راس لكم. كنا طول لكم ناقص 2 سنتيم، ما تنساوش ليا الخياطات، يعني عندنا 2 سنتيم ديال الخياطة الفوق، 2 سنتيم ديال الاخرى هي 4 سنتيم، وغنديروا الباندا ديالنا فيها 6 سنتيم، يعني يجيني لكم هو هذاك. هنا الباندا غيكون فيها 6 سنتيم ديال العرض على 2، يعني الجهة مسدودة بهذا الشكل هذا. كناخذوا القياس ديال les poignets تكون كتخرج لينا لكم ديالنا او اليد، اليد ديالنا تكون كتخرج من ديك الدورة اللي خدينا. هنا غادي نحط 6 سنتيم 6 سنتيم زائد 1، يعني غادي ندير 7 سنتيم بهذا الشكل هذا. الثوب راه على 2، انا بغيت les poignets يبقى فيها 6 سنتيم بعد الخياطة، كناخذ 7 سنتيم الثوب على 2. بالنسبة لديك الدورة هي اللي كنحطوها، الدورة اللي عبرنا على الايد ديالنا هي اللي كنحطوها في الطول ديال les poignets بهذا الشكل هذا. خديتها انا 2 المرات، هذه الاولى وهذه الثانية. هنا لاحظوا معايا كيفاش غادي نديروا لكم بهذا الشكل هذا. غنجمعوه ب les fronces وغنلصقوا les poignets من بعد. الخياطة راه كاينه في الفيديوهات السابقة، يعني ما غنشاركش معكم خياطة البنات، سمحوا لي. فهاد هنايا لاحظوا معايا هنا من بعد ما نعاود نعبرها هنا غتعطيني 14 سنتيم، فاش غنطويها غتعطيني 7. لاحظوا معايا هذا هو القياس كيفاش كناخذوا les poignées. هما 2 قطعات، يعني الاولى والثانية، هو هذا الكم ديالي. غنجمعو ب les fronces حتى الفوق، يعني جيت الذراع فين درنا القصة الاولى. هنا غناخذ واحد الشريط ديال البي من الثوب النيت يكون فيه تقريبا 3 سنتيم في العرض. كنتمنى البنات يعني تكون وصلتكم الفكرة وتطبقوا هاد الكسوة هادي او العباية، راه جات مزيانه يعني بالنسبة للموسم ديال الخريف او البرد ان شاء الله راه زوينة، ما تستاهل يعني تجربوها. وكنتمنى يعني تكونوا استفدتوا من الفيديو. هذا هو البي اللي غنديروه هنا بالضبط، والى اللقاء البنات.